واحد السلام عليكم اخوتي المغاربه. ولينا كنشوفوا في راسنا، انا بعدايا انا كنهضر على نفسي شخصيا، وليت كنشوف في راسي كنطلب ونرغب، وليت باغا نبوس رجلين لعباد الله باش يصلحوا لينا المدينه، باش وليداتنا مني يحلوا عويناتهم يحلوهم في مدينة زوينة متوفرة فيها كل شيء، اي حاجة زوينة متوفرة، حيت حنايا عشنا عينينا مغمضين. هذاك الشيء علاش ما كناش كنهضروا، كنا كنخافوا خوف، حيت اللي دار على حقه حاليا كيرجعوه انه ما مزيانش وكينوضوا يهاجموه. وراه بغيت نقول لكم راه حنا بلا ما نطلبوكم، بلا ما نترجاوكم، راه ديك خدمتكم، خدمتكم وكتاخذوا عليها راتب شهري، كتخلصوا كتاخذوا داك الراتب الشهري راه باش تخدموا، ماشي باش تبركوا وماشي باش تنوضوا ديروا لنا على العشوائي. حنا راه ولينا باغيين حتى حنا شي حاجة اللي كاينه في المدن المغربية الراقية، باش حنا نشوفوا نعرفوا حنايا واش عايشين في المغرب ولا عايشين في شي جايحه كحلة ما كايناش في المغرب، حيت المغرب راه زاد كيتقدم، وحنا في هاد المدينة محدنا وحنا كنتاخروا. ولا جينا نهضروا لا خاصنا ما نهضروش، لا راه مشى زمن الاستحمار، مشى بنادم راه وعى، ولا باغي يطالب بالحق ديالو، حيت الحق ديالو ما باينش في هاد المدينة هادي، حقنا ما باينش. مشى قلت لكم زمن الاستحمار، مشى بنادم راه قلت لكم وعى. حنا راه مقبلين على مونديال، والسنة 2026 راه على الابواب، ما بقيناش باغيين نبقاو مستحمرين، وما بقيناش باغيين نعيشوا عبيد عندكم هنايا، حيت الحقره في هاد المدينة هادي، الحقره مع الاسف الشديد حنا محقورين في هاد المدينة، حيت مني كنبغيو نجيو ندويو على حقنا ولينا كنخافوا، ولا دوينا كاع وصرينا ولينا كنتقمعوا، ولينا كنتعايروا من بعض المواطنين اللي هما ما يوصلوناش، حيت هذاك الشيء اللي كيعايرونا به حنايا هما اللي عايشينو ماشي حنايا، بسببكم نتوما، حيت نتومايا اللي خليتو دوك المواطنين يتهجموا علينا، بسببكم نتوما اللي ما دايرينش خدمتكم وخليتونا كنطلبوكم، رغم اننا قلت لكم ما تستاهلوش اننا نطلبوكم، خدمتكم كتخلصوا عليها ديروها، ما درتوهاش قدموا استقالة، ما تبقاوش تاخذوا دوك الخلصة هكاك هباء منثورا، نتوما ما كديروا والو، قدموا استقالة وخليو ناس اخرين نزهاء كيخافوا الله وعندهم حب الوطن وتابعي لجلالة الملك الله يخليه والله يشافيه، باغي الاصلاح بحالو، خليهم يصلحوا المدينة، وانتوما غادروا قدموا استقالة وسيروا، راه ما درتو حتى حاجة، راه على بقيتو تبقاو باكين تخلصوا في هذيك الشهرية هكاك فابور مع الضمير ديالكم مهنيكم. انا ما فهمتش، انا ما نقدرش ناخذ شي حاجة وما نبينش انني خدتها، مثلا ناخذ شي حاجة خاصني نخدم عليها، انا لا خدت شي حاجة وما خدمتش عليها كيأنبني ضميري، ما كنبغيش هذاك الخلاص وما كنديرش عليه المقابل، كنبين الناس راني خدامه وكنتخلص، وانتم راكم خدامين ما خدامينش وكتخلصوا وزايدينها من الفوق كنطلبوا فيكم، ولينا باغيين نبوسوا ليكم رجليكم، رغم اننا ما خاصناش نطلبوكم حتى حاجة، ما تستاهلوش وكتخلصوا. هادشي اللي كاين، ما نكذبش عليكم، راه بنادم وعى صافي، راه حنا عشنا حنا مغمضين عينينا، وليداتنا خاصهم يعيشوا بحرية، حنا راه مواطنين احرار ماشي عبيد عباد الله، راه حنا ولينا عبيد عندكم نتوما في هاد المدينة هادي، راه وليت كنحس براسي انا ولينا عبيد، ما كنقدروش نهضروا، ولينا ندويو نبغيو ندويو على حقوقنا اللي عاطينا جلالة الملك، خاصنا قال لك هضروا على حقوقكم والمسؤولين تصنتوا للمواطن ولبيوا ليه وشوفوه اش بغا وشوفوه مالو. نتوما راه ما كتشوفونا لاش بغينا لا مالنا، ما كتبانوش لينا كاع، ما عرفناكم واش مسؤولين كاينين حاضرين ولا ما كاينينش. ولاو بانوا لينا المواطنين، ولاو بانوا لينا، ولاو قولوا لينا اش كيوقع في مدينة بن حمد، مالا ما تزادتش لقدام. وعلاش؟ شنو هو السبب؟ رغم ان جلاله الملك مصيفط الفلوس كاينه، علاش هاد الفلوس ما كتزادش بها مدينة بن حمد؟ فين كتمشي الميزانيه؟ فين كتخسر هاد الميزانيه؟ حيت راه ما حتى حاجة ما مقوقده في مدينة بن حمد، لا سبيطارات، لا اطر، لا اطقم، لا مدارس فين يقراو وليداتنا، لا طرقان، لا استثمارات، لا مشاريع، لا جرادي، لا متنفسات، لا بنيه تحتيه، لا ضواو، لا حي صناعي فين نخدموا. ايوا راه وزيد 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 وزيد. انا راه قلت عشويه عشويه، راه بنادم مني يولي يخمم ليكم، وخمو حنا لينا، حتى حنا راه نتوما كتخلصوا هذيك الشهريه، حنا راه الغالب الله لا خليتونا لا خدمة لا ردمه، خليتونا ولينا ناكلوا في الخبز مطوق كارم باش ما نخرجوش نطلبوا. كون درتو لينا فين نخدموا كاع ما ناكلوا الخبز كارم، كون رانا عندنا الفلوس حتى حنا كنتخلصوا الشهريه، ولكن مع الاسف الشديد ما عندناش شكون يهدر علينا. جلالة الملك الله يشافيه بعيد علينا وما كيوصلوا الصوت ديالنا. كون كانوا وصلوا الصوت ديالنا ما غاديش يدوزنا، وما غيبغيش الشعب ديالو هاد الحقره هادي اللي عايشين حنا في مدينة بن حمد مزاب اقليم سطات. حيت جلاله الملك مني كيخرج في الخطاب ديالو كيقول شعبي العزيز، يعني حنا عزاز عليه، وعمر شي واحد عزيز عليه شي واحد ما غيبغي ليه المضرة وما غيبغي ليه شي حاجة اللي هي خايبة. والله مع الاسف الشديد والله، واش غنقول لكم، ما غنقول لكم ديما غنبقى انايا ديما غنقول لكم الله يهديكم، الله يهديكم علينا. والله راه حنا قهرتونا، ما بقيناش راضين شي واحد يقول لنا المدينة فيها وفيها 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 على الكوارث الكحله، ما فيها حتى حاجة تفرح مع الاسف الشديد.